دري هنا نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. غيكون هذا الفيديو يكون spécial spécial بزاف على الفيديوهات الاخرين، حيت يكون عبارة على vlog، وغادي نديرو vlog في واحد الحفلة ديال مستر كيكون مستر كرايزي ودي جي كيكو وشي لعيبات اخرين. ومهم بغيت نشارك معكم هذه اللحظة ديالي كيف كدوز وهذا النهار ديالي كيف كيدوز. المهم اول حاجة ما تنساش دير like، نوصل 100 like تقدروا توصلوها، ماشي دير انت like وتقول راه هذاك يديرها بلا ما ندير انا، دير انت like ويديرها هذاك اخر. المهم ضغطوا على الجرس وديروا subscribe. الا ضغطوا على الجرس كتبوا في comment باش ندير لكم dédicace في الفيديو الجاي. يلا peace. خرجنا ودابا غادي لديك البلاصة اللي قلت لكم، نمشي غير نتلاقى مع دوك الدراري ومع جوج دراري كنعرفهم، ونمشيو لديك الحفلة اللي قلت لكم. دوك الدراري هما. المهم دابا غادي نديك البلاصة اللي قلت لكم. وصلنا ديك البلاصة اللي قلت لكم، ولكن مازال ما حتى واحد ما كيدخل. ولما شاف الراب العاقه في هاد البلاد ما ديرش معايا، ما ديرش معايا. بنش ماجي سوقي اجي فوقي اجي ذوقي، عندي صنف عروقي، عندي باقي محروقي نفسي بزاف. حروفيا بالك كيفاش نكتب من حروفيا عجباني كوبليات ومخطورك كثير عليك اصاحبي، شوف راسك في المراية يصدروا وانا الناس فيني غير انايا كثروا العسال اللي ديما تشوف بداية الحرب الرب صاحبي تعمل في الناس انت تكون ربي كيف بحالك تنفع عملك نزري شي قطع غير الدراكه. كانوا جيران حباب كلنا وحلونا كبرنا في الحلمونة حساك كنشغولة ياما سديت معلمة حساك وتصرف في السبورة ياما ولا العباد ساحة ساحة كانوا باقي صبرونة ياما لم تنفوت في الطبورة ياما نفسو تركو كنونة. المهم الاخوان نتمنى عجبكم la vidéo، ما تنساوش ديروا واحد like وتفرقوا واحد subscribe، ونتمنى عجبكم واحد la vidéo و peace عليكم. المهم الاخوان درت هذا الفيديو غير دوك الناس اللي ما مشاوش لديك الحفلة ديال مستر كرايزي يشوفوها غير هنا، ونتمنى عجبكم. يلا الخوت بسلامه عليكم.